عليكم ورحمة الله وبركاته. كالمعتاد يوميا وصفات تقليدية بمكونات بسيطة جدا وفعالة بإذن الله. إن شاء الله اليوم سوف نتكلم عن الليمون أو بما يسمى الحامض لو سيترون. إذا غلي الليمون فهو يفيد في السعال ويعالج الإسهال. إذا ما شرب عصير ليمونتين على نصف كوب ماء، يعني نأخذ ليمونتين نقوم بعصرهما ونضيفهما إلى نصف كوب. أوكي. وكذلك يستعمل كغرغرة لالتهاب الحنجرة واللوزتين، ولتخفيض الوزن في حالات السمنة فيستعمل لها أي الليمون بعد نقعه مع الكمون